dire qu'elle doit faire une présentation. Elle a un arabe, ils ne trouvent pas qu'il y a des femmes échecs d'ailleurs. Ça n'existe pas. L'échec, c'est un petit booster pour la réussite. Et je m'arrête. Il y a un truc comme ça. Donc, l'échec, ça n'existe pas. En réalité, l'échec, vous allez quand même faire la sphère à vous offrir. Vous allez vous mettre à la sphère, vous allez vous mettre à la sphère, vous allez vous mettre à la sphère, déjà, premièrement. Je suis à la base, je suis un architecte. عملت دي فورماسيون دي سبيسيو سينما 3D اتسيتيرا في فرنسا وتوا قاعد نعمل حتى الهداس لفكت الميدسين تاع الاستير ديو حد يا ربي مش فاهم مش عملت شنو عملت فكت الميدسين باهي باغ لا سبا كخوا كوازون لا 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 عرفتش نخسر لكم برشا حاجات سي سا نخسر لكم برشا حاجات اكخوا كوازون جو في دير كو ليشيك هو سيت ان بونوس اللي يعطيو لنا ربي اون كونت كادو علاش خاطر افيك سا اون ريوسي اترو 3 ans اليوم انا وقال لي زميله تاع كيبسي لا بي اترو 3 ans والله جو جير 4 اونتربريز غادي نحضروا في الكاتريام الحمد لله تقدر تجي تخدم الولاد غير هكا لا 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 سي با سي موش فوق على هاي اما كومو اون في علاش على خاطر اولا اللي شفته في طلعوا يحكوا كلهم ما عملوش ان بزنس بلان اللي هو بزنس بلان سي كان تخو تري امبورتون Je suis un facilitateur de GIZ, ma réseau est GIZ de SH. ONG. Facilitateur. Ben, l'arabe dit Mousseul. Mousseul, c'est un index. Facilitateur. Facilitateur. Il y a une des ONG de l'étranger. Qui est l'Allemagne, les States, etc. الفلوس هذوكم يمشيو بوغ لا فورماسيون دي جون اونتربرونور كيف كنت اللي خرج من قرايته نتاع حالته من غير ما يفهمها دونك تعمل لك ان بزنس بلان سور سيف دون افيك اون بورس من عند ليتا اللي هو نفس لازم تكون نفس الكام تاع كنت اللي قلت لي فري انجينيور انا بلوك ولا نحب جو انا راني حبيت نجاوب على كيلكو كيستيون كما اللي قال كي لا سي لوفيسيان كي ابخا جي ديماري مون بروجي ديريكتومون ملي خديت ديبلومي هكا سامي ولا اوكي اللي هي غلطة كبيرة على الاخر ما تعملوهاش تعملوهاش بالكل فما راهو الدولة تحط في فلوس بو وزير راه مانيش تجمع كمبيالات وشيكات ومشي على الريحة ما انت كمبيالات وشيكات ما عندكش كيف دي فورنيسور انت
تخدمش لك الديفورنيسور الى عايز تحسبها لكن الديفورنيسور في بلاصتو دونك تحسب فوالا سي سا تو بروبليم اللي ما عملتش كان بزنس بلان ما عملتش كان ديال البروجي اللي هي سي غراتوي ما تقرب له فاسيلمون ماشي فلوس اون بلوس عندك بورس فوالا انا خاطر عندي سلامي سبيل ليش دوت شكون كان عنده بروجي ديجا في الكاري شكون عنده بروجي دو بيرسون 3 وشكون في لانسي بروجي يا خوذ انتم عندي ولانسي شكون في لانسي ما انا اللي نقول لكم قاعدين شي ناس ماهم باش لانسيهم انتم 3 قول طيب تسمعوا كاو لا سيريوزمون ما عندها فك اب شكون عنده فكره تاع بروجي فك اب نايت ما عندها مش هاو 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 فوالا اي دونك سافا تو 30% وانا اسمع ننصحكم ان بزنس بلان قبل كل شيء ان غيف سي ان غيف ما تنجمش تبعد عليه راه باش يقعد ديما خلف وعمرك ما تكون تنجم تكون ما عندكش حلم واحد اخر من بعد ان غيف سي ان غيف اعملوا بزنس بلان راهو سي غراتوي بلاش فلوس عند لي سونتر عند لي سيسمون مو لي سونتر دو لي بيرو دومبلوا عند لي بيرو دومبلوا عند لي بزنس سنتر اللي تابعين الدوله في الفيليات الكل موجودين سافا سافا كومبروند شكون يعرف السي في؟ لا في اللي قاعدين شكون يعرف السي في؟ تو واحد يعرف السي في عملت سي في؟ لا عملت سي في؟ عندي شكون عمل سي في؟ هاو لهنا انا جو سوي اون تران دورغانيزي لي اكسيون سي في في تونس السي في اعملوه راهو ياخذ لكم 21 يوم 21 هكا 21 jours. Le CP, c'est une formation en bloc. 21 jours, on s'accrie. On a le CP, on a le CP, on a le CP. On a partir de 8h30, on a 9h, à 14h de l'après-midi. Une formation, comment lancer un projet. C'est ça. C'est gratuit. En plus, lorsque tu le fais, on commence mon total. Donc, lorsque tu me dis, il y a un projet, un match qui est le projet, ou un pitch, une arme qui est le projet, c'est vraiment que tu n'as pas cherché à savoir, ou à faire l'information. Ouais, Karim, laisse moi ça. Oui, ça y est. Merci beaucoup, merci beaucoup. On a tout dit, Karim.